انت تفتكر ليه دايما واحنا بنتكلم ساعات بننسى الكلام اللي احنا كنا عايزين نقوله؟ بص يا باشا، في مقدمه راسك في حاجه اسمها بري فرونتال كورتكس، والمنطقه دي مسؤوله عن حاجه اسمها وركينج ميموري. الوركينج ميموري دي زي النوت الصغيره كده، مخك بيسجل فيها الكلام اللي هيقوله دلوقتي، بتشيل يا دوبك جمله جملتين حاجه زي كده يعني. فانت وانت بتتكلم لو حد قطعك او مثلا جت في دماغك فكره تانية او حاجه تانية عايز تقولها، الفكره الاولى او الجمله الاولى بتتزحلق كده لوحدها. كمان العلماء اكتشفوا ظاهره تانية اسمها الدور واي افكت. خلينا نقول مثلا ان انت قاعد في اوضه وفي مقص عايز تجيبه من الاوضه التانية. انت اول ما خرجت من الاوضه الاولى ودخلت الاوضه التانية، ساعات مخك بيعتبر ان انت في مكان جديد وقصه جديده، وخلاص اللي فات ده هو مش فاكره اصلا. اللي فات ده اللي هو ايه، من حاجات بسيطه يعني مش كتير. فانت تقعد بقى تقول يا لهوي انا كنت عايز اجيب ايه، وانت ممكن تفتكر، بس في الغالب بيبقى الموضوع صعب قوي. طب ليه بيبقى صعب؟ عشان بيحصل لك تداخل في التمبرال لوب، فالدنيا عندك بتبوظ، فكره تيجي مكان فكره فانت بتنسى الفكره الاولانيه. فانت محتاج تهدى شويه، ممكن تفتكر انت كنت عايز ايه. انت دماغك مش بتنسى، بس انت دماغك منظمه زياده عن اللزوم.